كيكة الهبة، كيكة crunchy choco. يلا نسويها مع بعض بمكونات متوفرة بكل بيت. أول طبقة رح صف قطع الكيك الجاهز وسقيها بحليب الشوكولا. رح أخلط جبنة كريمية، كريمة خفق، بودرة كريمة، وحليب مكثف. بس مسكت معانا الكريمة نتوقف من الخفق. رح نصب الكريمة على طبقة الكيك ونساوي السطح. بندخلها البراد حتى نجهز الطبقة الثالثة. للطبقة الثالثة بنحتاج حبيبات chocolate chips مع كريمة ساخنة، نخلطهم مع بعض حتى تذوب الشوكولا. رح نصب طبقة الشوكولا على الطبقة البيضة. رح ندخلها البراد لنسوي الطبقة الأخيرة. رح نحط corn flakes ال chocolate ونصب عليه شوكولا مذوبة. بس تأكدنا إنه الشوكولات كامل غلف ال corn flakes، نخلط معهم الكاكاو. وهيك صاروا جاهزين للطبقة الرابعة. منظر وريحة، ريحة الشوكولات لحالها بتعطي سعادة. لازم تجربوها يا جماعة، جربوا هاي الترند الجديد.